سید العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطار منور في البيت والحرم شمس الدعاء بدر الدجى صدر الهدى نور الهدى قاف البرامس وإزلام جميل شيم شفي المام صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبوراق مركبه والمعراج صفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين ختم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة العالمين راب العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الأرمين إمام القبلتين وسيلتين في الدارين صاحب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله أسر الجميع خصاله صلوا عليه وآله وصحابه